كابتن صبري، طمنا على فرقة النادي المصري وقول لنا، هل حضرتك استقريت على التشكيل الأساسي اللي هنخوض بيه الدوري؟ هو طبعا احنا مركزين على 90% من التشكيل لحضرتك. بقالنا 4-5 ماتشات يعني. وطبعا النهارده الماتش مش حلو يعني، مش كويس. ما كانش فيه تعاون من اللعيبه مع بعض في الشوط الثاني الاول بالذات. الشوط الثاني اتحسن الاداء شويه، لكن برضه مش على المستوى المطلوب. ودي خلي بالك بتبقى برضه حاجه من ظواهر ان البطوله بتبقى قربت، فبيحصل كده يعني. اللي بيلعب كويس يعني ممكن يبقى الاداء مش كويس في الودي، وان شاء الله في الرسم يبقى كويس ان شاء الله. تمام. يا ترى حضرتك اخترت، احنا كنا بنشوف 2 افارقه، عايزين نعرف موقفهم مع النادي المصري، يا ترى هيتم قيدهم ولا لا؟ بصي، هم مش على يعني مش اعلى من اللي عندنا. وانا مش هجيب حد اي لاعب في اي مكان الا لما يكون اعلى من الناس اللي عندنا يعني. تمام. طب وبالنسبه لمباراه الزمالك، تقول لنا ايه واول مباراه للمصري في الدوري مع الزمالك؟ مباراه كويسه ومع فريقين كبيرين يعني، كبار في مصر، وهتبقى بدايه قويه جدا للدوري وكده بالنسبه للزمالك وبالنسبه للمصري. وان شاء الله يبقى في ماتش كويس ونعمل نتيجه كويسه ان شاء الله. تمام، شكرا جدا.